بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر ومن كفر فإن الله غني حميد. يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي تشرك بي ما
وهم